سلام سلام، مرحبا بكم في قناتي مطبخ فوزية. جبت لكم تحلية الشوكولاتة بالموز يعني banane. تجي الوصفة بزاف بزاف بنينه و même temps تدي لكمش الوقت. تبعوني تشوفوا واش عندنا مقادير. عندي كاس تاع حليب دافي، وزدت معاه حبه تاع موز يعني banane، وزدت معاه ملعقة كبيرة cacao poudre نصفوها قبل، وزدت معاهم ملعقة صغيرة دبسه تمر، وزدنا ملعقة كبيرة نشاء الذرة يعني مايزينا، ونخلطوهم. بعد اللي خلطتهم زدت معاهم قرصة تاع ملح، وزدت معاهم فانيليا سائله. ومن بعد اللي وجدنا عفوا اللي وجدت لي التحلية نديرها فوق النار هادية مع التحريك المستمر حتى تشكل لي على شكل كريمة. من بعد نديرها في ال moule تاعنا. انا زدت معاها مع التالي زدت معاها cacao poudre، تقدروا تزيدوا اي اضافات تبغوها نتوما، وديروها في الثلاجة تبرد لكم. تجيكم بزاف بزاف بنينه، تجي ال goût تاعها على شكل flan ذوق الموز. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاعنا، ما تنسوش تدعموني ب j'aime، commentaire، partage. خليكم نقول لكم bye bye.